السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم ذا 31. اليوم شباب رجعنا لكم الجزء الثاني من سلسلة محاكي المول. طيب يا اخوان، اليوم راح نجيب بضاعة ونزود ونحط زباين. قبل ما ندخل على اللعبة يا اخوان، لا تنسوا الصلاة على النبي، لا تنسوا تحطون ال like وال share و subscribe. يلا ندخل على اللعبة. طيب يا اخوان، نقول بسم الله. عندنا زباين، نمشيهم. 4 بدك 50 60 70 71، هيك تمام. دولار point 80. okay طيب اللي بعده، اللي بعده 8 دولار، هاي 8.29. اللي بعده 1 ملح، 1 مي، دولار point 34. اللي بعده الزبون اللي بعده، طيب 3 دولار، بدك دولار، وهي 15 سنت. طيب يا اخوان، لازم نروح هسه الان نجيب بضاعة. نروح نجيب بضاعة، نفوت هان، نوصي يا اخوان بضاعة. بدنا كمان مي، وبدنا معكرونة، بدنا من كل نوع واحد. طيب هيك خلصناه. طيب في ضوء المحل عشان دينا ليلت. طيب نروح يا اخوان نجيب البضاعة، نصفطها. الملح، هيك تمام. خلصت من الملح، نروح نجيب المي. المي اتوقع الرف هذا full، هيك هيك فلن. نروح يا اخوان على الرف اللي جنبه. هيك خلص الرف اللي جنبه، نروح نكبها في المهملات وناخذ الرز. الرز نصفطه هان، على الرف هذا. هيك فلن تمام. نروح يا اخوان على المهملات، ناخذ ال corn flakes على الرف هذا. خلص corn flakes، نروح نجيب المعكرونة. طيب المعكرونة هان، نروح يا اخوان على الرف اللي تحتيه. يا اخوان اللي قدام نصير نصفط. هان رف معكرونة، رف رز، رف مي، رف corn flakes، وزي هيك الحكي. طيب ناخذ شوربة الخضار. عندنا شوربة الخضار في هاي المنطقة، نحطها كلها. اتوقع عندنا زباين، نروح نمشيهم بسرعة. فلل، نحط شوربة الخضار الباقي تحت. 3 خلصن. عندنا 3 زباين، نروح نمشيهم. ما شاء الله، مش 3 يا اخوان، 6. كم بدك؟ 10، 11، 12، 13، 50، 60، 70، هيك 80، هي 90 سنت. طيب اللي بعده 1، 2، 3، 4، 5، 9 دولار فيزا. طيب 9.74. okay اللي بعده فيزا 4 دولار تقريبا، حط 4.99. اخوان عفوا، 3.9. طيب اللي بعده 3.59. اللي بعده 1 منح، 1 معكرونة، 3.29. بدك دولار، 50، 60، 70، 71. هيك تمام. طيب هيك خلصنا من هان، رتبنا البضاعة يا اخوان. ناقصنا رفوف وناقصنا الخضار. كيف بدنا نفوت على سوق الخضار؟ نفوت يا اخوان هان، فيش اشي. نروح نمشي زباين. طيب 1 2 3. طب يا اخوان لسه احنا لسه اللعبة مش فاهمينها كثير لسه. 5 دولار، بدك 1 2 3 4 دولار، 50 60 70 70، 1 2 3 4 5 6 7. طيب الزبون اللي وراه ما في زبون. طيب نشتري مي عشان نعبي رفوف اللي هان. نروح نجيب كراتين، ناخذ نصفط هان يا اخوان المي، نعبي الرفاض كامل. نروح في كراتين هان نكبهن، كراتين مرميات كبيناهن. طيب شوربة خضار، خلينا نحط في هاي واجهة شوربة خضار. طيب في هان اخوان بسطة، هاي معاي؟ لا مش معاي. ما شاء الله يا اخوان. في غرفة هان. ايش هالغرفة؟ ايش هاي؟ مغسلة. نقدر نفتح هان كمان يا اخوان دكان، بعرف ايش، او مستودع مثلا، اشتري بضاعة واصفطها هان، والله بجوز. طيب ايش هيك معناها سكرنا، هيك بنفتح. طيب ايش هان على الابواب؟ بقدر اسكر الابواب؟ لا، لازم يا اخوان صفطنا هذول مظبوط. طيب هاي تبعت خضار، كاشير خضار. يا اخوان راح نخلي خضار في هاي المنطقة، في هاي المنطقة راح نحط خضار. مثلا هيك نحط هاي المنطقة هيك خضار. طيب مثلا بنجيبها بندورة وبطاطا واشياء زي هيك. okay تمام، خلصنا يوم الاول يا اخوان، عشان اشترينا رفوف واشياء، خسرنا 3674 دولار. اليوم اللي بعده نفوت على المحل. وطيب يا اخوان هيك نكون انتهينا من الجزء الثاني. لا تنسى تحط لنا like و share و subscribe، ومع السلامة.